بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. يا بديع العجائب يا بديع الخير يا مجيب الدعوات زوجني زوجا صالحا زوجة صالحة يا رب العالمين. يا بديع العجائب يا بديع الخير يا مجيب الدعوات زوجني زوجا صالحا زوجة صالحة يا رب العالمين. يا بديع العجائب يا بديع الخير يا مجيب الدعوات زوجني زوجا صالحا زوجة صالحة يا رب العالمين. يا بديع يا فتاح يا رزاق أقض عني ديني وأغنني بفضلك يا الله. يا بديع يا فتاح يا رزاق أقض عني ديني وأغنني بفضلك يا الله. يا بديع يا فتاح يا رزاق أقض عني ديني وأغنني بفضلك يا الله. يا بديع يا فتاح يا رزاق أقض عني ديني وأغنني بفضلك يا الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. اللهم ارزقني حبك وحب نبيك واجعلني من المتوكلين عليك ومتبعين ومثبتين على دينك واجعلني من الصادقين والراحمين والمغفور لهم آمين يا رب العالمين. اللهم ارزقني حبك وحب نبيك واجعلني من المتوكلين عليك ومتبعين ومثبتين على دينك واجعلني من الصادقين والراحمين والمغفور لهم آمين يا رب العالمين. اللهم ارزقني حبك وحب نبيك واجعلني من المتوكلين عليك ومتبعين ومثبتين على دينك واجعلني من الصادقين والراحمين والمغفور لهم آمين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا ودود يا رحمن يا رزاق اور یا ودود
یا رحمان یا رزاق اللہم ارزقنی زوجا صالحا یحبنی وأحبہ ویکون لی قرۃ عین فی الدنیا والآخرہ واجمع بیننا فی طاعتک واجعلنا من المتوکلین علیک والراحمین آمین یا رحم الراحمین اللہم ارزقنی زوجا صالحا یحبنی وأحبہ ویکون لی قرۃ عین فی الدنیا والآخرہ واجمع بیننا فی طاعتک واجعلنا من المتوکلین علیک والراحمین آمین یا رحم الراحمین اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد في الأفضلين والآخرين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغني حبك اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد في الأفضلين والآخرين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغني حبك